عايز اقول لكم ان انا واحد بجد بحب كرة القدم عشان السيناريوهات المجنونة بتاعتها، وده حصل في مباراة الزمالك وبيراميدز، واللي قدر الزمالك ان هو يفوز ببطولة كاس مصر على حساب بيراميدز بركلات الترجيح. طبعا اكيد اي واحد بيتفرج على المباراة وتحديدا جمهور الزمالك شايف ان المباراة خلاص هتنتهي بفوز بيراميدز 1-0، ولكن طبعا كعادة الاسطورة ناصر منسي بيجي في الدقيقة 78 وقدر ان هو يسجل هدف التعادل، فده بيحيي الامال تاني لنادي الزمالك ان هو خلاص دخل الجيم بقى وخلاص المباراة بقت ند الند. وده بعد ما كان ان الشوط الاول تقريبا بيراميدز كان مسيطر على المباراة وقدر ان هو يستحوذ، ولكن نقدر نقول مفيش خطورة قوية او مفيش خطورة نقدر نقول ان بيراميدز ممكن يسجل هدف. طبعا مع الاشواط الاضافية عدت ورحنا بقى لركلات الترجيح ولعبة الاعصاب، والحين انت مش قادر تعرف مين اللي هيكسب، هل الزمالك ولا بيراميدز. ولكن احنا شفنا ان بيراميدز ضيع اول ضربة، مصطفى فتحي حطها في العرض، خلاص قلنا الظروف كلها والدنيا مهيئة للزمالك. ولكن طبعا جت بقى في الركله اللي المفروض الزمالك يسجلها ضاعت، فرجعت الامور من تاني. عارف انت السيناريوهات دي اللي بتوقف الاعصاب وتوقف القلب وبتخليك كواحد قاعد متابع لركلات الجزاء انت مش عارف اصلا مين اللي هيكسب، وتيجي مفروض مع الركله اللي بيراميدز يحطها ويكسب فبيجي يضيعها. الناحيه التانيه كمان للزمالك الركله اللي المفروض يحطها ويفوز بالمباراه للاسف بتضيع، ركله هنا وركله هنا. في الاخر خالص بقى ضربات الحظ بتبتسم للزمالك عشان ما يطلعش بموسم صفري، وقدر ان هو يفوز ويحقق بطولة كاس مصر عشان يضرب موعد مع الاهلي في بطولة كاس السوبر المصري. طبعا كل جمهور نادي الزمالك خلاص بالنسبة له كده هو عيد وقبل الهدية من الزمالك بالفوز، وان هم هيخرجوا من الاستاد فرحانين ومبسوطين. وعايز اقول لك في نفس السياق ده بيراميدز على طول بيهنئ الزمالك بفوزه بكاس مصر، وده بيقول لك طبعا على العلاقات الطيبة والعلاقات الكويسة بين الناديين. كل سنة وحضراتكم طيبين، نتمنى ان حضراتكم تكونوا مبسوطين من الفيديو، ويهمني ان انتوا تدوسوا لايك وتشتركوا في القناة.